développement. اليوم انا كشاب في هذه المنطقة عندي عده انشغالات حاب نوصلها، سواء في القطاع التربوي ولا الرياضي ولا الاقتصادي ولا حتى الفلاحي. منطقة جرمه، نبداو بالقطاع الصناعي. منطقة جرمه يجي يشوفوا فيها بزاف مصانع، منطقة صناعية فيها تحتوي على عده مصانع متعددة الانتاجات، لكن كاين اشكال في المصانع هذو انه ما يوظفوش ابناء جرمه. انا راني معاك، يقول لي ما يوظفوش ابناء جرمه، صح. كما يقول لك يستوي، بسم الله الرحمن الرحيم، يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، صح، راح نحطوا كل واحد في مقامه. كاين كما نقولوا الشركات هذه الخاصة راهي كما نقولوا هنا تمارس عده سياسات ضد العامل البسيط. راهم يستغلوا ظروف الناس. لو كان كي يجيب المصنع هنايا في بلديه جرمه، وكي تجيب لي ولد جرمه تقول له انت لازم obligé عليك تخدم nettoyage ولا ما عندكش حق تخدم opérateur، لازم تخدم nettoyage ولا ما تخدمش. راهم يستغلوا في ظروف الناس، انه الشاب تاع بلديه جرمه راهو عانى، صح. راني نشوف، راني يخدم نهار، نهارين، ثلاثه، اربعه، يحبس. تروح عنده تساله، تقول له يا فلان علاه حبس؟ يقول لك راهو يدس فيا البلايص، انا ما نقدرهمش، انا ما نقدرش، ماشي نحشم بالمكانه تاعي في ذاك المصنع، ولا ما نقدرش في البلايص هذو، ما نقدرش، يا تحطني تحت خلاص يا المؤسسات الاقتصادية المتواجدة على مستوى بلديه جرمه واللي ما راهمش يوظفوا اولاد جرمه او ممنوع المؤسسه، اسمح لي يا، المؤسسة اللي ما توظفش اولاد جرمه نغلقوها. اولاد جرمه اولويه، هما الاولين. وانا نقول لك ما اسمعوا، ما هوش شعبويه وما هوش حمله انتخابيه، هذه خدمتنا وقوانين الجمهورية تحميكم باش ولاد جرمه هما اولوية في التوظيف على حساب التخصص اللي طلبوه.